15 فبراير سنة 2012 اتكسر باب شقة في العباسية بعد ما خرج منها ريحة صعبة عشان يكتشفوا جثة بقالها 3 أيام كاملة في الصمت محدش حاسس بيها. الجثة دي كانت لحاتم ذو الفقار، فتى أحلام السينما المصرية، الراجل اللي بنى مسجد ومحطة بنزين لأهل قريته من حر ماله، هو نفس الشخص اللي دمرته المخدرات ودخل السجن 3 مرات. ازاي النجم اللي كانت الملايين والعربيات ما تهموش وكان المنتجين بيقفوا بالطابور تحت بيته يترفض من كل المخرجين ويتنسى من أقرب أصحابه، ولما يموت ما يحضرش عزاء الوسط الفني كله غير 3 أشخاص بس؟ انت فين انت فين انت فين؟ هو الا زمايلي ما بيقوليش انت فين؟ حاتم اللي انا كنت باخد بايديهم هم اللي ما بيقوليش انت فين؟ حاتم انت المخرجين اللي انا وقفت جنبهم وهم كانوا لسه طالعين جداد وانا تحملت وقالوا بعمل افلام مع اولاد وشلتهم ودوني فين؟ قصة مرعبة عن العز والإدمان والتناقض الصادم في حياة حاتم ذو الفقار. يلا نبدأ الفيديو، ولكن الأول سؤال: ليه كل الناس دي بتشوف الفيديو وما تشتركش؟ أنا بنسى أطلب بس بجد محتاج كل دعمكم عشان المحتوى ده بياخد مني مجهود. المهم حضر قهوتك واجهز عشان الحكاية دي طويلة جدا ومحتاجين نعرف بالظبط إيه اللي حصل لحاتم ذو الفقار وإيه اللي خلاه يخش السجن 3 مرات وتتدمر حياته الفنية نهائي. 5 يناير سنة 1952 في اليوم ده اتولد طفل سموه حاتم محمد محمود راضي، وهو الاسم الحقيقي للنجم اللي هنعرفه بعدين باسم حاتم ذو الفقار. حاتم ما كانش مجرد شاب عادي، ده اتولد وفي بقه معلقه ذهب من عيله راضي، واحده من اكبر واعرق العائلات الغنيه في محافظه المنوفيه وتحديدا في قريه ساحل الجوابر بمركز الشهداء، لدرجه ان في عزبه هناك متسميه على اسم عيلته، عزبه راضي، من شده نفوذهم واملاكهم. كبر حاتم في عز ورفاهيه وعاش مع اسرته في حي العباسيه بالقاهره. والده كان راجل ميسور جدا ومحترم، واخواته طلعوا في ارقى الوظائف بين الهندسه والطب، وعشان كده كانت عيله راضي حطوا له سيناريو محدد ومرسوم بالمسطره: تطلع ضابط او مهندس قد الدنيا وتمسك اسم العيله. حاتم كان شايف ان الثراء والجاه مش هما اللي هيحققوا طموحه. حاتم كان مبهور باضواء الكاميرا والتمثيل، وهنا بدات اول شراره تمرد في حياته لما قرر يقف قدام رغبه اهله. في عز ما كانت عيلته مستنيه تشوف ابنها لابس البدله العسكريه وبقى ظابط قد الدنيا، كان القدر بيكتب سيناريو تاني خالص. دخل حاتم الكليه الحربيه وانتظم في الكليه الحربيه، قضى فيها سنه كامله ودخل في السنه الثانيه، واثناء التدريبات العسكريه الصعبه وتحديدا في تدريبات التسلق الجبلي اختل توازنه وسقط من على الجبل، وده تسبب له في اصابه شديده في رجله، اصابه خلت استمراره في التدريبات الشاقه امر في غايه الصعوبه. حاتم استغل الاصابه دي وقرر ياخد اجرأ قرار في حياته، ساب الكليه الحربيه رسميا وراح فورا قدم اوراقه في المعهد العالي للفنون المسرحيه، والعيله انفصلت عنه، لكن حاتم كان حاسم امره ومش شايف قدامه غير الشاشه والكاميرا. انضم للمعهد واشتغل على نفسه بكل طاقته لحد ما اتخرج من قسم التمثيل والاخراج سنه 1975 عشان تبدا رحله صعود واحد من المع واسرى وجوه السينما المصريه. حاتم اتخرج من المعهد وبدا يخطو اول خطواته في اللوكيشنات والمسارح، وفي البدايه صادف النجم الكبير والفنان القدير صلاح ذو الفقار اللي كان جاره مثله الاعلى في الشياكه وهبه فتى الشاشه. صلاح ذو الفقار اعجب جدا بموهبه الشاب الوسيم وشجعه، ومن هنا اخذ حاتم اجرأ واخطر قرار في مسيرته، قرر يشيل اسم عيلته من على الافيش ويتخلى عن اسم حاتم راضي ويختار لنفسه الاسم الفني حاتم ذو الفقار. ازاي ابن عيله راضي يتنازل عن اسم اهله ويشيل اسم عيله تانية على افيشات الشوارع؟ الاب رفض يكلمه او يستقبله، وحاتم لقى نفسه في موقف صعب جدا بين كبرياء العيله اللي بتطارده وبين اصراره انه يبني اسمه الفني بنفسه وبشخصيته الجديده. عاش حاتم الفتره دي وهو شايل جرح نفسي وشكوى مكتومه من غضب اهله، لكنه قرر ان الرد الوحيد اللي هيرجع له اعتباره ان يثبت للكل انه لما اختار اسم ذو الفقار كان قد اللقب وهيبقى واحد من ألمع نجوم السينما المصريه. حاتم ذو الفقار اتحول في فتره قياسيه جدا لواحد من اسرع والمع النجوم صعودا في تاريخ السينما المصريه، وسمته وعينيه الملونه وشياكته مع كاريزما حضور طاغيه على الشاشه خلته فورا فتى احلام جيل كامل. لكن حاتم ما كانش مجرد وش حلو او موديل سينمائي، حاتم كان غول تمثيل بيعرف يطوع موهبته بالملي. المخرجين والمنتجين بداوا يتخاطفوه وقدر في سنين قليله جدا يقف قدام كبار العمالقه وينجح. مين فينا ينسى دوره الشهير في فيلم عنتر شايل سيف وسنه 1983 قدام الزعيم عادل امام، او اداؤه العبقري في فيلم التخشيبه سنه 1984 قدام النجمه نبيله عبيد واحمد زكي وغيرها من الاعمال اللي كسر بيها شباك التذاكر. حاتم ذو الفقار نجح انه يخلق لنفسه ميكس سينمائي خاص جدا يقدر يقدم لك الشاب الارستقراط الانيق وفي نفس اللحظه يتحول لوش الشرير الندل والمستهتر ببراعه تخليك تقراه على الشاشه وتحترمه كفنان. اسهمه بقت في السما والفلوس والاضواء والافيشات بقت بتحاصره من كل اتجاه، وبقت السينما المصريه بتقولها ولاده نجم شباك جديد اسمه حاتم ذو الفقار. حاتم ذكائه الفني خده المنطقه السينمائيه فاضيه ومحدش عارف يعملها بخلطته الخاصه. حاتم قدر يقنع الجمهور انه الندل الخاين اللي تقلق منه وتكره افعاله على الشاشه، لكن في نفس الوقت تسقف لجمال ادائه وهبته. ومين اقدر من الزعيم عادل امام انه يكتشف المساحه دي فيه ويستغلها بعبقريه
العبقريه، زي ادوارهم اللي ما تتنسيش ومنها في فيلم عنتر شيل سيفه سنه 1983. حاتم ذو الفقار كان بيلعب دور مدحت وهو شاب غني وفاسد في القريه. اول ما عنتر سافر ايطاليا وساب مراته، مدحت استغل غيابه وطمع في ارضه وحاول يستولي عليها بشتى الطرق. وطبعا لما مراته وقفت في وشه ورفضت تبيع، بدا يضايقها ويضغط عليها لدرجه انه حاول يتعدى عليها. وفيلم الغول سنه 1983 دور الشاب المستهتر نشأة الكاشف وهو ابن رجل الاعمال الثري والنافذ فهمي الكاشف اللي قام بدوره فريد شوقي. حاتم قدر يقنع الجمهور ان الندل الارستقراطي اللي تقلق منه وتكره افعاله على الشاشه، لكن في نفس الوقت تسقف لجمال اداؤه وهيبته. وبعد النجاحات الجباره دي والادوار اللي علمت مع الناس، فتحت الدنيا ابوابها لحاتم ذو الفقار على اخرها، وانفجر في حياته طوفان من الفلوس والشهره والرفاهيه. وفي عز ما كان حاتم ذو الفقار طايش ومش بيفكر، كان في تعبان خبيث بيتسلل لحياته من غير ما يحس، تعبان اسمه رفقاء السوء. حاتم بحكم كرمه وطيبته بدا يتسحب لشله وسهرات مغلقه ما بتنتهيش. السهرات دي بدات بتجربه ابسط انواع المخدرات والتعاطي الخفيف كنوع من انواع الترفيه زي ما كانوا بيفهموه وقتها، لكن اللي يدخل سكه السموم برجليه ما بيعرفش يخرج منها بسهوله. من المخدرات البدائيه اتسحب حاتم لابشع واخطر حفره ممكن يقع فيها بني ادم، ادمان السم الابيض اللي بدا ياكل في جسمه ويسرق من عقله ويسحب الفلوس من رصيده من بين ايديه زي الرمله. الشاب الوسيم صاحب العينين الملونه والشياكه بدا شكله يتغير. حاتم ما كانش فاهم ان الماده البيضاء دي مش مجرد مزاج عابر، دي كانت القنبله الموقوته اللي نسفت صحته، وبدات تحول حياته الجميله لكابوس وهي بتسوق الاصعب وامر ايام حياته. وفي سنه 1987 حصل الزلزال اللي هز مصر كلها، وتحولت الشائعات والمخاوف لخبر تصدر المانشيتات الرئيسيه في كل الجرايد. الشرطه دهمت شقه مشبوهه في حي العباسيه بالقاهره، وكانت المفاجاه الصادمه اللي نزلت كالصعق على الجمهور والوسط الفني انه تم القبض على النجم الوسيم وفتى الشاشه حاتم ذو الفقار متلبس بحيازه وتناول المخدرات. حاتم سقط من فوق عرش النجوميه لارض الواقع المر، تحول من نجم شباك بتلاحقه الكاميرات في الفنادق واللوكيشنات لمتهم ورا القضبان بتلاحقه فلاشات الصحافه وهي بتصوره في القفص. القضيه مشيت في المحاكم بسرعه وصدر ضده الحكم القاسي اللي كسر كبريائه، السجن لمده عام كامل مع الشغل والغرامه. الخروج من السجن ما كانش النهايه، ده كان بدايه الكابوس، لان صورته كفتى الشاشه الانيق اتشرخت شرخ عميق في قلوب جمهوره. وحاول حاتم ذو الفقار يرجع تاني ويقنع المنتجين وجمهوره ان الصفحه المظلمه دي انطوت للابد، وان الفنان الكبير رجع لوعيه وموهبته. لكن للاسف الشديد شبح الادمان كان اعمق واشرس من قدرته على المقاومه. وفي سنه 1994 الشرطه دهمت مقره من جديد، وتم القبض على حاتم ذو الفقار بتهمه حيازه المخدرات مره تانيه. حاتم ذو الفقار وقع في نفس الحفره مرتين، ورغم ان المحكمه المره دي انصفته وقضت ببراءته من التهمه، الا ان الضربه دي بالذات كانت بمثابه المسمار الثاني في نعش مسيرته الفنيه، لان مجرد تكرار الاتهام والقبض عليه مسح اي امل عند الجمهور والمنتجين انه يتغير، وخاصه بعد المره الثالثه في عام 1995. بعد اشهر قليله من خروجه من القضيه الثانيه دهمت الشرطه مكانه وتم القبض على حاتم ذو الفقار للمره الثالثه، وكان وقتها متواجد برفقه شخص بتصنفه الشرطه كتاجر مخدرات. ورغم ان المحكمه حكمت له بالبراءه لبطلان في اجراءات القبض والتفتيش، الا ان الشائعات والاعلام قطعت اخر خيط بينه وبين المنتجين، واصبحت براءته القضائيه بلا اي قيمه علميه في السوق الفني. وبعد ما الصدمات اخذت منه كل حاجه، حاتم ذو الفقار قرر يخوض اشرس معركه في حياته، معركه التعافي. استجمع كل ذره قوه كانت باقيه جواه وقرر يقفل باب السموم والسهرات للابد، ودخل مصحه واتعالج فعلا ورجع لوعيه وصحته وانسانيته وقدر يتغلب على ادمانه. حاتم وقتها كان جواه طاقه مظلوم عايز يصرخ ويقول اللي في قلبه للكل: انا فقت ورجعت ومستعد اقف قدام الكاميرا من تاني وانسوا كل اللي فات. لكن للاسف الشديد اكتشف ان فات الاوان. حاتم خرج من رحله التعافي عشان يخبط على ابواب المخرجين والمنتجين اللي كانوا زمان بيتخانقوا عليه وبيستنوه بالساعات تحت بيته، لكن المره دي الابواب اتسدت في وشه. المنتجين بقوا يتهربوا منه والمخرجين بيخافوا يغامروا بيه في فيلم او مسلسل. اللي انا كنت باخد بايديهم هم اللي بيقولوا لي انت فين. حاتم انت المخرجين اللي انا وقفت جنبهم وهم كانوا لسه طالعين جداد، وانا تحملت وقالوا بعمل افلام مع اولاد وشلتهم ودوني فين. الخوف ما كانش بس بسبب المخدرات، كان في خوف شديد من تقلبات المزاجيه والنفسيه بسبب اللي مر بيه، وخايفين يعطل اللوكيشن او ينتكس في نص التصوير ويخسرهم الملايين. حاتم بقى يشوف زملاء جيله والشباب اللي طلعوا بعده بياخدوا البطولات المطلقه والاجور الخياليه، وهو حتى مش لاقي دور ثنائي يليق بتاريخه. النجم اللي كان مالي الافيشات وشباك التذاكر، حاتم ذو الفقار اتعرض لحادث سير مأساوي وقاسي جدا، واصاب جسمه بكسور وجروح بالغه، وتحديدا في منطقه الفخذ والحوض. الاطباء اضطروا يتدخلوا بفرصه جراحيه معقده لتركيب مفصل صناعي عشان يقدر يقف من تاني، لكن العمليه دي بالذات كانت بمثابه القيد الجسدي لحاتم ذو الفقار. حركته اصبحت بطيئه وتقيله وصعبه جدا، وما بقاش يقدر يتحرك بسلاسه او يخرج ويروح ويجي زي الاول. الحادثه دي ما كانتش مجرد اصابه جسديه، دي كانت القشه اللي كسرت ظهره بالكامل. العزله الفنيه والمهنيه اللي كان عايشها بالروح اتحولت لعزله جسديه ومكانيه كامله، محبوس بين 4 حيطان مع ذكريات الافيشات القديمه وصور الصبا والعز. واذا كانت ضربات السجن والادمان والحادثه قاسيين، فكان في ضربه اشد وقاسى بكتير على قلب حاتم ذو الفقار. النجم كان زمان
ينام بيته ما بيفضاش من المخرجين والممثلين وشلل السهر، واللي كان كرمه وفلوسه مغرقين الكل لقى نفسه فجأة وحيد تماما. وفي اللقاءات التلفزيونية الصحفية النادرة اللي ظهر فيها في أواخر حياته، حاتم ذو الفقار ما قدرش يداري وجعه ولا يلبس قناع القوة. ظهر فتى الشاشة الأنيق وهو بيبكي بحرقة والدموع نازلة من عينيه اللي كانت زمان بتنور الشاشة. كان بيصرخ من جوه قلبه بمرارة عن قسوة الوسط الفني وجحود الناس اللي كانوا زمايله في يوم من الأيام. حاتم ما كانش مجرد فنان سينمائي عاش في أبراج القاهرة، حاتم فضل جذوره وأصوله الريفية في محافظة المنوفية. أهل قريته كانوا بيعشقوه، ما كانش بالنسبة لهم الممثل المشهور، كان ابن بلدهم البار السخي الكريم اللي بيسند أي حد محتاج. ومن حر ماله الخاص وفي عز تدفق ثروته قرر حاتم يترك أثر باقي في مسقط راسه، وساهم في إنشاء محطة وقود وخدمات بالمنطقة عشان يفتح بقى بيوت ويوفر فرص عمل لشباب قريته ويرفع عنهم المشقة. الجانب الإنساني ده هو اللي بيثبت إن حاتم ذو الفقار كان إنسان نقي من جواه، بس اتظلم من ضعف نفسه ومن رفقاء السوء، لكن قلبه يفضل أبيض وكرمه وأثره الطيب كان الشاهد الحقيقي على جوهره الأصيل. وفي يوم 15 فبراير سنة 2012 وانكتبت السطور الأخيرة في قصة فتى الشاشة الأنيق بالنهاية الأكثر تراجيدية وقسوة. اتوفى حاتم ذو الفقار وحيد تماما في شقته بالعباسية، مات في صمت بدون ما يحس بيه حد. رحل حاتم ذو الفقار عن عمر يناهز 60 سنة، لكن الصدمة اللي هزت القلوب ومسحت بقايا العتاب ما كانتش في ظروف وفاته. الوسط الفني اللي عاش حاتم ذو الفقار سنين من عمره يمتع جمهوره ويخدم زملائه جحدوا في لحظة الوداع الأخير. اتعمل العزاء في مشهد صادم وغياب تام وكامل لنجوم ومخرجين مصر. تخيل جنازة وعزاء نجم شباك قدير ما حضرهاش من الوسط الفني كله غير 3 أشخاص فقط: الفنان القدير أشرف عبد الغفور نقيب المهنة التمثيلية وقتها، والفنان محمد أبو داوود، والمنتج حمدي شرف الدين. 3 بس هم اللي جبروا بخاطر أسرته ووقفوا في وداعه الأخير. وحابب أقول لكم قبل ما نخلص الفيديو ما ينفعش نحكم عليه عشان هو كان مدمن، لأن نفس الإنسان بتكون ضعيفة ساعات وما بيقدرش يتحكم فيها، وصدقوني دي بلوى ابتلى بيها ربنا ومحدش بعيد عن الابتلاء. احنا كده خلاص وصلنا لاخر الفيديو، اتمنى تدعوا له بالرحمه، ولو انت اول مره تشوفني ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وشير للفيديو. ولو انت اول مره تشوفني صدقني انا محتاج دعمك بانك تعمل لايك وشير وسبسكرايب للفيديو. اشوف وشكم على خير في الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.